الشمس ينبغي أن تدرك القمر ولكن يسابق النهار وكلهم في فلك يسبحون. المحتضر يطلق على الميت حتى ولو كان ما مات. المحتضر هو حي. النوم لا تقولوا في المحتضر هو ميت. محتضر. اقرأوا على موتاكم لا على محتضركم. شوف بارك الله. قل تعالى صح ولا لا؟ نقلد النبي صلى الله عليه وسلم ونسمع حديثه ونفهمه ونعمل به. أنا أقول لك موتاكم، هذا اللفظ يكفي. موتي لا محتضر، موتاكم. نتفق ان الميت ما يسمع القرآن صح؟ ما يسمع لا لا نتفق. لا يسمع كلامه. القول ما قال النبي، يسمع وينفع له. النبي يعلم، النبي قال لنا وأمرنا اقرأوا، هذا أمر، اقرأوا على لا على محتضركم، على موتاكم. الآن النوم هم هذا اللفظ جمع موتاكم. إيه؟ الآن النوم يطلق على النائم موتى صغرى، ميت صغرى وهو نائم حي. أنت تقول فهمك وأنا أقول قول النبي وأمره صلى الله عليه وسلم. أنت تكلمت أنت تكلمت. قراءة سورة ياسين على الميت إذا صار الحديث جيد إذا صار الحديث في كتب ابن ماجه وابن حبان. طيب أنا معك خلاص هذا تمام. جزاك الله خير. هذا فهم العلماء اختلفوا. تمام صح. نعم. العلماء اختلفوا إذا على قول أنه صحيح. العلماء اختلفوا هل يسمعوا أو لا. لا ولكن قراءة ياسين لا مختلف لأنه في حديث. طيب. حديث وصحيح. صحيح. نعم. طيب أنا ما قلت لك شيء. تمام. أنا قلت لك إذا كان عندك صحيح على يقرأ عند المحتضر لأن المحتضر الآن بحاجة إلى تقوية. أخي محتضر أخي الكريم. المحتضر قوله. محتضر قوله. لا موتاكم قول النبي. موتاكم قول النبي، محتضر قوله. قل لي إذا سمعت قولا مني ومن النبي بأيه تعمل؟ قول النبي أو بقولي؟ أنا أسأل سؤالا يعني يسيرا. يقول الله سبحانه وتعالى ما في تعارض بين قول النبي والقرآن صح؟ نعم. يقول الله إن تدعوهم لا يسمعون دعاء. نعم. بس ما يسمعون ليش تقرأ؟ إذا لما قال النبي صلى الله عليه وسلم سلموا عليه؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. ونحن في التحية ما نقول السلام عليك لا عليه، السلام عليك يا أيها النبي. لما؟ يعني لما قال النبي صلى الله عليه وسلم سلموا عليه؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يرد السلام. إذا كيف نفهم قول الله جل جلاله إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم؟ وهذا القول في مشرك. جزاك الله خيرا. أنت على فضل وقدر وعلى تتبع حاله صح؟ نعم. يعني إذا قرأتها وصوت هذه تبي تقرأ على قول الله لكن حسب التعليمات هذه من البدع عندنا. قراءة ياسين عند الموتى من من قال بدعة؟ من قال؟ يعني من قال قراءة ياسين بدعة؟ فتوى كبار يعني علماء قراءة القرآن. من هو؟ من اسم الشيخ؟ يعني اسم الشيخ أم علماء يعني جماعة العلماء لا يقبلون ابن ماجه كتاب ابن ماجه وكتب الحديث. شوف يا أخي أنت على أنا قلت لك أن هذا حسب الترتيب فأنت تعرف وتقدر الأمر صح. هذه التعليمات في هذا البلد هذه الطريقة قراءة ياسين بدعة. احنا من واجبنا ننبه. والله أخي الكريم يعني لا يمكن أن يكون بدعة لأن قول النبي صريح. تصور أنت؟ You can speak Arabic. لا تصور أنت؟ الدور يا الله. تصور؟ What do you mean? تصور. ولكن بالصحة. Women's not. صحيح. Soldiers not. Asker not. Personal not. Only we. كتب ابن ماجه من الكتب الصحيحة.
لا شيء، أنت لا تدري. 6 كتب من الصحيح. مثلا أنتم جئتم إلى تركيا وتكلمتم بحديث صحيح البخاري وقلت لكم علماؤنا لا يقبل صحيح البخاري، ما تقول لي؟ أنا قلت لك علماؤنا لا يقبله، أنت تقول تمام. لا لا ياكل. تركيا؟ Trabzon. Sen Trabzon. Trabzon. أنا أقول لك شيئا. جاء شيخكم عبد الرحمن القسي، هو إمام الجامعة، جاء إلى بلدنا اسطنبول وزار قبر السلطان عبد الحميد الثاني وقرأ إن تطلب تراه في إنترنت، فيديو موجود. اللهم تركيا آمنة مطمئنة جميع بلاد المسلمين. رحمة الله عليه سلطان عبد الحميد الثاني رحمه الله، توفاه الله أكثر من 100 سنة. أسأل الله أن يجعله في الفردوس الأعلى هو وجميع الخلفاء المسلمين يا رب العالمين. اللهم رحمة الله عليه. نعم هذا ختمه رحمة الله عليه رحمه الله رحمة واسعة. رجل يعني ضحى للإسلام والمسلمين، رجل يعني ولا نزكي على الله، هو آخر الخلفاء الحقيقيين، ورجل جعل سكة القطار من دمشق إلى المدينة المنورة وكان ينوي إيصالها حتى إلى تركيا. رجل لم يبع فلسطين ولم يبع شبرا من بلاد المسلمين، اللهم لك الحمد. رجل أعز الله به الإسلام، أسأل الله أن يرحمه رحمة واسعة. هناك موضوع آخر في مسألة تكلم فيها الشيخ بن باز، لو تذهب إلى وهي إهداء الثواب. بعض الذين يأتون إلى هنا في مسألة إهداء الثواب، وإهداء الثواب فيها قولين. قال الشيخ بن باز ورجح الشيخ بن باز أن إهداء الثواب لا يجوز بقراءة القرآن، وأنا أعرف الذين يزورون المقابر كانوا يقولون أنت تقول لي إهداء الثواب، تمام؟ أنت تقول علماؤك وأنا أقول قول النبي، قول النبي صلى الله عليه وسلم. لا علماء، بل لا نتكلم في إهداء، نتكلم في قراءة ياسين. أيوة. وقراءة ياسين أمر النبي، اقرأوا على موتاكم ياسين. أيوة. ماذا قال الشيخ؟ ماذا قال الشيخ؟ لا شيخ، أنت تقول شيخ وأنا أقول النبي. دقيقة. نعم. نحن إذا أتينا إلى آية أو حديث، من الذي يشرح لنا ويقرب لنا إلى أولا النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم في المقام الأول. نعم. لكن نحن بيننا وبين النبي صلى الله عليه وسلم مسافات. نعم. من الذي يبسط لنا المعلومة من حديث أو آية؟ العلماء. صحيح؟ صحابي كرام، تابعين، بعده علماء. نعم. تمام. قلت العلماء. نعم. طيب العالم يقول أنت لما تقرأ ياسين تقرأها في حال احتضاره لا في حال موته. وهو نعم، وهو رأيه، ولا نقبل رأيه، لأن كلام النبي صريح، لا يقول للمحتضر على موتاكم، يقول اقرأوا على موتاكم إذا مات، يعني لا المحتضر، إذا مات. قال الفائدة إذا مات ابن آدم قال النبي كذلك. هل يعلم النبي أم لا؟ يعلم مطلقا. Vaktimiz daralıyor. Yok dur. Tamam. Arkadaş Trabzon'a gitmiş. احنا بطريقتنا هنا. Ondan nasıl? Trabzonluyum. Trabzon. ما شاء الله. احنا بطريقتنا هنا لو يجي واحد تمام. الان نسأل أنا السلام أقبل عليكم. شيخ. تمام قانونكم، ولكن هذا القانون أنت يجب أن تقبل هذا القانون. ولا تلزمنا برأيك. لا يناسب قول النبي. شوف يا شيخ في شيء 3 sayfamız kaldı hocam, okuyalım söyleyin de. هنا في شيء اعظم من صورة. We left 3 pages to finish Yasin. Please let them finish Yasin inshallah. Surah. في شيء هنا Let them finish. İngilizce anlamıyor abi. 3 sayfa Yasin Quran. sayfa. Hocamız söylersin. Last 3 page. هؤلاء يجون Finish. We can read.